ماشي تبارك الله، واه ما شاء الله. خوت، الله يجازيكم بخير، قولوا ما شاء الله، بسم الله، سميوا الله، سميوا الله، ما شاء الله، حيت هادشي اللي كتشوفوه لا يحدث كل يوم، هذا لا يحدث كل يوم، لا يحدث في كل جولة، لا يحدث في كل موسم. الله على الخرافة. تبارك الله، وزن 240 كيلو. تبارك الله. تبارك الله. وانتم الاخوان خليل، ملي كتشوفوا هذا الخير، قربوا عندنا شوي. فهمتي. ملي كتشوفوا هذا الخير ما كتفتح يعني بالنفس؟ هاد الخير اي واحد غيشوفو غيفرح. باش هادشي كيفرح القلب، وهادشي راه مفخرة. دابا با طارق ابو تريكه كان كيتفرج ميسي، قال لي هو واش كيفرح ملي كيشوف؟ انا كنشوف هذا الخير كنفرح، كنقول ما شاء الله عليكم، تبارك الله عليكم، ولكن خيرات ربي بزاف تفرح. نتوما كمنتجين لهذا الخير؟ وضروري ملي كتوصل لهذا المستوى هذا راه كتفرح. هذا هو المستوى اللي تيطمح اي واحد باش يوصل ليه، باش توصل لهذا المستوى، يولي عندك الحولي فيه 200 كيلو ما فوق، راه تبارك الله. ماشي قضية 200 كيلو، 200 كيلو الجماليه. والجماليه، وسبحان الله هو هذا الحول، هو هذا الحولي هذا سبحان الله ايقونة. ما مقبول، فهمتي؟ يعني تحط حداه 100 حولي كلشي غيبقى يشوفها في هذا في الحول. هذا الحول، تبارك الله. ما شاء الله، الجمال خلى ستاتي كل شيء كيف. تبارك الله، الله يحجب هذا الخير. فدي البطولة هي الصردي وهذا ديال السي سعيد. تبارك الله. اللهم بارك. اش نقول لكم، انا من هذا المنبر كنشكركم، لانني انا كنجي كنتولع معكم وكنشوف هذا الخير. مرحبا بك. وكتفتحوا لينا الباب. اي واحد تيشوف الخيرات تيفرح، اي واحد، اي. طبيعة الحال هذا من خلق ربي، الجمالية في المشيه، كبار وصغار كيشوفوا في هذا الخير. حتى نتوما كمتابعين، بغيت الاراء ديالكم في هذا الخير، لا في طريقه المشي ديالو، في النخوه باش كيتمشى، الوقفة ديالو، جمالية في الحجم. وهذا الشيء راه ما كيديرش تقريبا الا، هذا الشيء ما كاينش الا في ضيعه اخوان خليل. شي ما غاديش تشوفوا شي بلاصة واحدة اخرى بكل مصداقية وبكل. انت دابا راه كدور في السواق وكتمشي للفوارم بطبيعة الحال. واش عمرك شي بحال هاد الحولي هذا؟ لا. ها؟ صراحة. اللهم بارك، اللهم بارك. حتى المشي ديالو عجبتني. ها. المشي ديالو. وهو.